السلام عليكم، واش خاوتنا l'équipe؟ حاب نقول لكم l'équipe، انا عاودنا ولينا للصامب، وخاوتي راني نلعب صامب بالتليفون وبال PC l'équipe. راني نفايتي خاوتنا اللي عندهم les serveurs تاع ال fight، اللي عندهم خاوتنا les serveurs تاع ال fight يبعث لي خاوتنا، يبعث لي serveur تاع ال fight، يبعث لي ال IP تاع ال serveur تاع ال fight. راني حاب نبدا نفايتي مع عباد خاوتنا اللي فايتي ومنا عندهم serveur تاع fight، خاطش عندي بزاف عباد هنا في تيك توك عندهم les serveurs fight. راكو فاهمين خاوتي؟ اللي عندهم serveur fight يبعث لي خويا العزيز، نروح، اني حاب غير نفايتي l'équipe. سما بعث لي ال lien تاع ال serveur ولا بعث لي ال IP هنا في les commentaires. ديرونا abonner، like، commentaire، اعد نشر فيديو خاوتنا. وباينه Algeria City Role Play is the best. واللي خصو معانا l'équipe، on est là. واش في الجو لايك زد او وانا هنايا.